احنا خلينا نمشيو بما انه الوقت يداهمنا، خلينا نمشيو للثاني سوجي اللي حكينا عليه. قلنا لو كيبيك a introduit 3 projets pilotes publiés le 28 octobre 6 ايام التالي بلوتو في لا غازيت اوفيسيال، وهذوما كي devraient entrer en vigueur début 2021. Oui, il a d'ici 45 jours ما كاينش شي حيت هما داروهم سي ان بروجي n'est pas opérationnel. وعطاو 40 كتعرفي هاد لي ديكري هادوك كيتعطاو لي بروجي كيتعطاو 45 يوم بوغ ريسيفوار لي كومونتير اكسيتيرا اكسيتيرا. فهمتك. الا ما تبدلش افيكتيفمون كيف قلتي دونك يدخل اون فيغور ا بارتير دو 2021 اكزاكتومون ديبي 2021. كان تعطينا فكره عليهم الثلاثه لي 3 بروجي بيلوت هذوما اللي باش يدخلوا اون فيغور، كان تعطينا فكره عليهم بريفمون سي ابراهيم، تقول لنا شنو ما هما الساعه. اول بعدا غنعطيك فكره على الصدمه ديالنا. صدمه كبيره. ايوا صيدونا ضحكوا علينا. علاش حيت في الاول ملي كان داك الصداع كالما وبنادم اش قالوا لهم؟ قالوا لهم حكا راه غنجيب راه درنا واحد 2 بروجي بيلوت غنجيبوا 550 بريبوزي او بينيفيسيير اللي عندهم ليكسبيريونس في بلادهم، عندهم عامين غادي يجيونا وغيسيو اونطونت عام وغنعطيهم للسي اس كي. صحيح. والناس اللي غاديين يجيو تما ويقراو هنا يخدموا غير يسنيو انه يخدموا عام قولبونا ما كانتش ما كاينش. شنو كاين؟ كارثه كيضحكوا علينا. اش خرجوا هاد لي بروغرام كلهم بعدا خص تكون هنايا. كاين قاعد يدير غيمشي يجيبوهم من برا ما كايناش هاد. فهمتك. انا مساخيط. دونك اشنو البروغرامات اللي كاينين؟ ثلاثه. اي الاولاني سميتو بروجي بيلوت de l'immigration permanente pour les préposés aux bénéficiaires. Programme TANI, projet pilote d'immigration permanente pour les travailleurs du secteur intelligence artificielle, la technologie de l'information, les effets visuels. Le programme TEL, c'est programme pilote d'immigration permanente pour les travailleurs dans le secteur de la transformation. وراه شحال من سنين وانا كنقول راه ترانسفورماسيون اليمونتير غتجي واحد الوقت غتولي مهمه انا سير وقراوها احنا وقفنا عليها. فهمتي؟ سامحني جوست ابراهيم باش نقص عليك. وداد قالت بور سالاريي، وداد هاكا سي ابراهيم جاوبك عزوز بور ترافايور اوتونوم اي بور سالاريي. جوست فما شويه ديكالاج جو بونس وي سي فري في الانترنت سي سا. دونك كان ما وصلتكش توخر شويه لتالي والا استنى شويه تو تجيك. راه غنديرها في لاشين ديالها كنقطعهم كنحطهم في لاشين ديالها. تري بيان. مي لا تنجموا تلقاوهم بعد احنا بعد ما يوفى اللايف هذايا تلقاوهم مسجل عند في لاشين تاع سي ابراهيم اللي هي او بي كندا والا او بي ميغراسيون سي سا. لا كنديرهم في الدارجه، لا حنا كنهضروا بالدارجه دابا ما نقدرش نديرهم في ميغراسيون. بعض الخطرات في هذيك ديال او بي ايميغراسيون كندا اللي اون فرونسي وكيحط لي السؤالات بالدارجه وكاين شي طلبه كيكتبوا لي يقول لي كيفهموا والو. ما علينا بحال الشينويه. نكملوا سي ابراهيم. قول. البروجي الاولاني ديال بروجي بيلوت بور لي بريبوزي او بينيفيسيير فيه جوج ديال فولي، جوج ديال الفروع. الفرع الاول سموه فولي ترافاي، وي. الفرع الثاني سموه فولي ايتود ترافاي. اوكي باش يدوخوا عباد الله وصافي. لو فولي ترافاي اش كيقول لك؟ اولا خاص يكون هنا يكون عنده ان بيرمي ترافاي فاليد، ستاتيو ديالو يكون فاليد ما عندوش مشاكل لوجيكمون. حيت تقدر تخدم هادشي تحت الطبله مي تو تي با دون ان سوز ان ستاتيو ليغال ما مقبولش. خاص تكون عندك 20 عام ديال الاكسبيريونس. فهمت. دونك ستاتيو يكون عندك ليغال سيجور ديالك محتار من المسائل ديالك. هذا الاولاني. الثاني خاص الدبلوم ديالك دير ليه ليكيفالونس حكينا عليها الجمعه اللي فاتت. احنا الثانيه دير سكون ابل ايفالياسيون كومباراتيف دي زيتود افيكتوي اور دو كيبيك. اور كيبيك راه كاتبينها تما قال لك سميتها il doit correspondre minimalement à un DEP établi par ماشي واز ماشي إيكاس par le ministère de l'immigration. واضح. هي ليفالياسيون راه دير فيها فيديو بالدارجه وبالفرنسيه. الشرط الاخر هو تكون خدمتي عامين على الاقل عام تكون خدمتي. تقدر تخدم مثلا واحد العام في ساسكاتشوان وعام هنايا مقبوله. مقبوله هذه. الشرط الاخر هو اللغه. هاد هكا عامين سور 3 ans.
avant la demande ديالك la date ديال la présentation de la demande. واضح. بالنسبه لا لونغ مينيموم خاص يكون عندك الفريال 7 شفوي. باهي في الاورال عندك 7 سهل الشفوي صافي بارد سهله صافي. الشرط الاخير اللي هو الماني لي دغوا لي فري باش تخلص لو روكيرون كيخلص 821 سورو لارتيكل 74 ديال لو ريغلومون سور ليميغراسيون او كيبيك. اي ولا معاك افراد العائله كل واحد 174 حسب لارتيكل 75 سور ديال الريغلومون سور ليميغراسيون او كيبيك. انت وحدك 821 اي شخص اخر يتزاد معاك 100 وقداش قلت 174 نعم. من قبل كانت 171. فهمت. حيت كل عام كيتبدل كل عام يزيدوا شويه. كيزيدوا شويه او ما اش كيديروا كيزيدوا ب 10 دولار 14 وضربها شويه بشويه وضربها في العدد كبير وما كيعيطوش ليهم. شوفي اريمه دابا راه بحال روضه شي جبانه كتقول نتوما ياك بحال روضه جبانه سيميتير يا هذيك بحال شي سيميتير حطيتي الدوسي ديالك دفنتي وخليتي ما كيعيطوش. عيطوك توصل 80 عام ويعيطوك ماشي مشكل. نهضروا دابا على البروجي الثاني. نمشيو للبروجي الثاني خاطر الوقت يمشي بينا زاد. لا ماشي بروجي الثاني لو فولي الثاني ديال الطالب حيت هذا راه فيه جوج. بالنسبه للطالب خاصك تكون قريتي في الكيبيك. شوف واش كاتبين لك تكون ديبلومي دو كيبيك ماشي جيب لهم ديبلوم من نوفيل ايكوس ولا نيو برنزويك تجيبو من الكيبيك. كيبيك ان ديبلوم كيبيكوا ماشي معقوله. وراه داكشي كيقرا هذاك كيقرا هنايا لو كوريما داكشي اللي كدير البروتوكول سانيتير اللي ما علينا كاين دي ستوندار ما علينا. كيقول لك خاصك تقرا تكون عندك دو بي في الدومين ديال بريبوزي او بينيفيسيير. سامحني باش نقص عليك سي ابراهيم على خاطر الدومين هذايا بريبوزي او بينيفيسيير يهم برشا هند اللي قاعده تسال فينا في اسئله جيسي دو بروندر اون نوت. مرحبا بها الله يكملها لي كيستيون تاعهم الكل ان شاء الله نلقاو وقت باش نجاوبوهم واحد هند وهي كاينه هنا بعدا. Justement, j'ai une question. Je suis préposée aux bénéficiaires nouvellement arrivés aux régions, à la région du Québec, via contrat de travail. Donc, j'ai un permis de travail fermé. Vous pouvez nous expliquer les conditions demandées par le programme pilote de PAB. Ou une autre question, est-ce que j'aurai des chances dans l'entrée express car franchement le Québec change toujours de loi et je veux pas risquer à perdre de temps وانا نستنى في الار بي مع هذا البروغرام. وعندها une autre question هند زاده قالت لك ma deuxième question si jamais ce programme pilote ولا active est-ce que le moment où je dépose mon dossier pour programme pilote par exemple est-ce que mon conjoint peut avoir un permis ouvert pour me rejoindre. لا هذاك راه كيعطيوه السي اس كي بحال هي حيت هذا ماشي شكون هو اللي كيجيب معاه مرته ولا ولادو. هذاك اللي طالب اجنبي وعامل اجنبي كيجيبها كوم اترونجي افيك ان بيرمي اوفير. واضح. ولكن الا كان جايب غيخدم في السي ما عندوش حق تجيبو. الا كان ترافايور اترونجير تعرف هاد القضيه هذه. السي ودي ما كيجيبوش لا فامي ديالو مرته نو كاينه الزيرو او البي. هند هند اسمع فيك هند ما كتسمعنيش هذه راه خصك تسمعني مزيان غادي تندمي الا جيتي لهنا باسكو هي ديجا او كيبيك راه كتخربق هي قالت لك اسكو عندها شانس باش تنجم تعمل لونتري اكسبريس في بلاصه اخرى معناها. شوفي هند راه كنقولها دائما في القناه ديالي الله يرحم الوالدين ما تحطوش بيضه غير في سله وحده بحال الفار في الدار كيكون عنده 20 حفره لقيتي الكوزينه كيمشي عارف راه كاينه ورا الطبيقه راه كاينه تقبه حدا الباب في هند الميتي ديال اد سوانيون اد انفيرمي بريبوزي او بينيفيسيير وراها مطلوبه يا الصقع راه مطلوبه. وي سي ابراهيم كنسمعك. وراه مطلوبه علاش غادي تجي الكيبيك علاش مطلوب في سكاتشيوان في لونتاريو مطلوبه سيري خدك انا ما نقولش حاجه ماشي هذيك راه هاد الميتي هذا مطلوبين على الافريال مطلوبين بزاف صحيح. شوف توا كيقول لك راه غيجي كيبيك توا اكطويلمون معناها وقبل الصقعه ديال كورونا وكانوا مطلوبين. بغيتها نسولك قلت لك سورتو توا معناها دو بلوز اون بلوز توا. وحاجه اخرى واش هاد الميتي عباد الله كيخرجوا من كندا وكيمشيو يقلبوا عليهم برا
والتمجيه هي هنا الكيبيك. فهمتك بربي. سي ابراهيم مازال عندنا اون كيسيون من عند سعيد زعمي اللي قال لك لا يخليكم انا ديجا دفعت بيرمي ديتود من لو موا 2 معناها من شهر فيفري حتى دابا با دو ريبونس ني ريفو ني اكسبتاسيون اسكو سي نورمال؟ با نورمال حقيقة سي با نورمال بزاف. اما اكوز ان فيت اي سون تران دو ميت معناها لا حيت كاين اللي غدفع في سميتها راه واحد الشهر راه طاح هذاك لاجون ديميغراسيون ولات عنده دياري ديال غوف غير كيصيفط فت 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 متابعين. هذا راه سي با نورمال من فيفري راه توضر لهم وقيله ولا عاود كتب لهم وسولهم فهمتيني. يفودغي بوتيت فيا لو فورمولير ويب ولا حاجه. وي يقول لهم راه يقول لهم راه كنعرف الا عندك دي جون اللي خداوه مؤخرا ودافعين قبل منك ولا في الوقت ديالك كتب لهم ما فيها حتى شي حاجه. فهمتك. هند عاودت رجعت لنا قالت لك هي جات للكيبيك فيا ان كونترا دو ترافاي فيرمي دونك ما تنجمش تمشي. لا لقات كونترا اخر تمشي شنو راه ماشي معناها جيت كونترا غادي نبقى معاك. واضح. خلينا نكملوا احنا سي ابراهيم. دونك هند هاكا المعلومه خذيتها كان لقيت كونترا اخر تنجم تمشي لبلاصه اخرى. خلينا نكملوا سي ابراهيم نمروا للبروغرام اللي بعده خاطر مازالوا. لا مازال ما كملناش ايتيديون. ايتيديون خاصو يكون خدا دي بي من الكيبيك ويكون عنده عام ديال سميتها عام ديال الاكسبيريونس تكون عنده خلال عامين ياك عام على عامين سور 2 ans 2 ans اللي فات 2 ans اللي قبل من لا دات دو بريزونطاسيون دو لا دوموند ديال وهذه راه فيها تناقض في بالك راه اللي حط هاد الشروط هادو راه كان واقيلا كانش في الوعي ديالو لان كيقول لك خذ دي بي في عامين واسمعي مزيان خذ دي بي في عامين وسميتها وتكون عندك الاكسبيريونس عام على عامين وراه كيقرا ما علينا المهم هذه غير ملاحظه وسميتها والشرط الاخر هو اللغه تكون عنده في الشفوي 7 مينيموم 7 بي ولي دغوا فلوس 821 كان بوحدو و174 الا كان معاه عبد اخر. دونك هذا واحد القضيه نسيرها مهمه في ريال. هاد البروغرامات كاملين راه ما غيبقاوش الى ان يرث الله الارض ومن عليها ولا الى ان يخرج المسيح الدجال لا. فهمتك. غيسالي دون 5 ans 1 جانفي 2026 بح ما يبقى ما يبقى ابروجي سورون ابروجي راه كاتبينها فشفتوا في البلتان لا غازيت اوفيسيال راه دايرين واحد ديسبوزيسيون جينيرال على فان شاك بروغرام دايرين سو بروغرام سورا ابروجي اوكي يعني ابولي اكزاكتومون 1 جانفي 2026 ندوزو دابا البروغرام الثاني اللي هو اللي مهم بزاف. هذاك البروغرام الثاني غادي نزرب خاطر هنا 40 ابراهيم ماشي مشكل ما نخاف لما نكملوش لي روبريك الاخرين والناس يهمهم برشا الموضوع ماشي ولا شنو هاد القضيه راه كلشي كيقلبها كي باغي يسمع غادي حيت ما كاينش اللي كي على كل حال ما علينا نكملوا به. الثاني انا غنزرب فيه الثاني اوكي البروجي الثاني البروغرام الثاني سميتو بروغرام بيلوت d'immigration permanente pour les travailleurs dans le secteur secteur de l'intelligence artificielle les technologies de l'information et les effets visuels هذا فيه جوج تاو كاين الفرع الاول IA intelligence artificielle الثاني فيه TI او EV يعني technologie de l'information et effet visuel. واحد القضيه نسينا ما قلناش في الاولاني العدد 550 في العام اللي باغيين يجيبوا اللي باغيين ياخذوا ماشي يجيبوا شحال هذيك كيضحكوا لنا قلنا غنجيبوهم باش كالماو الناس اللي باش ياخذوهم دار رمضان العيون البروغرامات كاملين 550 غير هذا في واحد الخاصيه اشنا هي هما قسموه على جوج فرعوا جوج فروع كاين travailleurs كاين intelligence artificielle وكاين technologie de l'information et des effets visuels 550 يقسموا عليهم بجوجهم هذا غادي ياخذ 275 واحد والاخرين 275 في كل واحد قسموهم عاوتاني على جوج بحال ديك غريبه الحلوه ديال كعب الغزال بحال هكاك قسموها قسمته خيال نعم قسموهم على جوج 138 غيمشيو لي فرانكوفون و137 غيمشيو لي نو فرانكوفون نمشيو لعند الاخرين اللي عندهم 275 قسموهم على جوج 138 سي دي فرانكوفون بلاصه يعطيهم كوطا ديال لي فرانكوفون والاخرين لي كونديدا نو فرانكوفون
واضح. شنو الشروط ديالهم؟ الفولي الاولاني ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال تا هو فيه جوج ديال الفروع، فيه ترافايور اترونجي وفيه اتيديون اترونجي. ترافايور اترونجي خاصو اول حاجه يكون عنده الستاتيو ديالو ليغال. ثاني حاجه خاص الدبلوم ديالو الا دار ليفالياسيون كومباراتيف خاصو يعطيه على الاقل مينيمال، خاصو يعطيه يكون يناسب باكالوريا ديال الكيباك. باكالوريا الكيباك هي 3 ولا 4 سنين حسب الشعبه ورا الباك ورا الثانوي. داكور. نعم. وخاص تبعي معايا مزيان، هاد راه مهمه الاخوان تصنتوا لها. خاص عاوتاني التجربه تكون خدمتي في 0 A B وتكون عندك تقريبا تجربه ديال عامين خلال 5 سنوات. 5 سنين. كاين سميتها الى كيباك في ليفاليسيون كومباراتيف الدبلومات ديال القرايه ديالك عطاتك الماستر او الدكتوراه انك معفي من شرط المهنه الخبره المهنيه، معفي منها. الى عندك حاجه مزيانه خيره. ولكن ظيرهم بواحد الشرط اخر اللي هو قال لك انت كتخدم في الانتيليجنس ارتيفيسيال غادي تمشي لعند واحد سكون ابيل كوميتي سيكتوريال تبع المينيستير دونبلوا. خاصهم هما يعطيو لك جوج حوايج، ارتيست يكونفيرم جوج حوايج انك فعلا داك لومبلو اللي كنتي خدام فيه ديغون عامين elle fait partie du secteur de l'intelligence artificielle. فهمتك. وثاني حاجه هو ان انت بعدا عندك لي كومبيتونس. شوف دخلوا معاك هذاك الشيء في شي شكل لي كومبيتونس اللي عندك مأهلينك انك تخدم في الدومين ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال. حيت يقدر شي واحد يجي يبلاصي شي واحد. فهمتك. فهمتيني؟ ما عنده علاقه ما عندوش لي كومبيتونس. راه داك الشيء راه تما كيفكروا مدروس، كل شيء مدروس. حيت هما شي كيفكروك عارفين دازوا منك كلاو العصا. فهمتي؟ صحيح. دونك الشرط الاخر هو الصالير. الا كنتي غادي تخدم او خدام، حيت كاين اللي عنده اوفر دومبلو مقبول. هو الصالير الا كنتي في مونريال والنواحي سكون ابي CMM كوميونيتي متروبوليتان دو مونريال مينيموم $100,000 بروت. الا كنتي خارج مونريال والنواحي $75,000. 75,000 بروت انويل. الشرط الاخر هو اللغه كذلك سي لا ميم شوز مينيموم 7 فلورال. والفلوس 821 الارتيكل 74 ماني از موست امبورتانت ثينغ ان لايف. اوكي دونك هذه وحده. ندوزو دابا البروغرام الفولي الاخر اللي هو ديال تكنولوجي دو لانفورماسيون فيزوال ليفي فيزوال. هادو لا هذا هو فيه ليتيديون ما قلناش ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال راه فيه ترافايور وايتيديون. كيقول لك الا كنتي ديبلومي في الكيباك ماشي من كولون بريطانيك ولا شي بروفانس اخرى تكون ديبلومي على الاقل ايتيد سوبيريور DESS ديبلوم ديتود سوبيريور سبيسياليزي الماستر والدكتوراه. فهمتك به. وخاص الا كنت عندك DESS خاصك تجيب لهم تجربه ديال 6 موا. به 6 شهور. 6 موا خاصها تكون عندك خلال عام. وتجي عاوتاني من عند هذوك الناس الكوميتي سيكتوريال يقولوا بان هذاك الدومين اللي انت فيه راه هو الانتيليجنس ارتيفيسيال وبان عندك لي كومبيتونس ريكيز بور اكزيرسي هذاك البوست ديالك في الانتيليجنس ارتيفيسيال. حنا سالينا الانتيليجنس ارتيفيسيال غادي ندوزو اخرين لي تكنولوجي دو لانفورماسيون اي ليفي فيزوال. هادو تا هما كيبغيوك انك تكون سيجورني سي او كيبيك دون مانيير ليغال. الدبلوم اللي عندك نتايا الدبلوم اللي عندك خاص من دير لي ايفالياسيون كومباراتيف يعطيك مينيموم دي سي ولا داك. اوكي ويكون عندك ان امبلوا ان اكسبيريونس ديال عامين خلال 5 سنوات اكزاكتومون. وسميتها وكاين واحد اون كونديسيون عندها علاقه بداك سكون ابل دي سي 9 داكشي لا ميديان دي سالير. من غادي اللي هضرت فيها غادي انت جو بونس قلت لي عامل فيديو تحكي عليه في على الامور هذيا يعني درتو في النهار نفس النهار دونك ديما نعاود نذكركم السي ابراهيم عنده قناه ولا شين على اليوتيوب اسمها AOB كندا تلقاو فيها اللي تحبوا عليه الكل. ولكن ضروري نمشيو للمصدر نمشيو للوزاره
اكيد ضروري عادي ما يفهموش حاجه يجيو عندي انا فهمتيني. ديما كنقول الناس سيروا للمصدر، سيروا لا سورس بريمير، سيروا للبيتون اوفيسيال، غازيت اوفيسيال، سيروا للمينيستير دو ليميغراسيون. هي الاولى عاد نمشي للقناه باش ربما نكون ما فهمتش مزيان. فهمتك. وكاين اللغه حتى هي 5 7 مينيموم في الشفوي، والفلوس 121 الا كان بوحدو، 174 الا كان مع شي واحد اخر بور شاك مون دو لا فامي. غنجيو لو ديرنيي بروغرام. اي كان ماذا بيا نقول لكم لا ليست، لانه راه داروا واحد لا ليست وما نقدرش نقولها، راه غادي تكون غتلقاو في لا غازيت بيناتهم مثلا لاناليست سيستم انفورماتيك الى اخره، انجينيور ديفلوبور اون جيني لوجيسيال اللي انتريسي يمشي يلقاوهم. ما سمحوا لي ما نقدرش نقولهم لان غادي يسلخوني هنا في الاذاعه هذه لا طولت. جوست على خاطر مازالوا 10 دقائق كهو سي ابراهيم، وحنا نحبوا نعطيوهم اكثر وناخذوا اكثر منهم اسئله. كان هذا هو الاخراني صافي وما غنزيد حتى حاجه، هذاك اللي بقى نجاوب على الاسئله ديالهم ماشي مشكل. لو ديرني بروغرام كون ابيل لو بروغرام بيلوت pour des migrations permanentes pour dans le domaine قلنا في الترانسفورماسيون alimentaire. تما داروا ليست ما يمكنش ليا نقولها كامله. الشروط ديالها هو ان يكون عنده ان سيجور في واحد الكادر ليغال، صافي يكون ليغال. الدبلوم اللي غادي اللي دير ليه نتايا لي فاليسيون كومباراتيف عند المينيستير ديال الهجره ميفي، مينيستير دي ميغراسيون دو لا فرونسيزاسيون يديروا لانكليزيون اللي كانت ميدي وغدا يديروها نيفي ولا كل مره يبدلوها. فهادو خصهم يعطوك على الاقل، يعطوك مينيمالمون، يعطوك يا اما 2 اس يعني ديبلوم ديزي سكوندير ولا دي يو بي، وتكون عندك تجربه تقريبا ديال عامين خلال 3 سنوات. اوكي على 3 سنين عندك عامين تجربه. وراه دائما كنت كنقول لهم هاد الميتي راه ديال المستقبل، بحال هادشي ديال لي بواسون فروي دو مير. واحد الحاجه بانهم شنو طالبين طالبين غاماسور دو بولي والله العظيم. غاماسور دو بولي الكود ديالو 84 و 31 فهمتي، كيجمع داك البولي هو داك الفولاي الصغير اللي ما وصلش للماتوريتي ما كيبيض ما والو. اوكي والدجاجه وملي كيتبيض كتسمى اون بول، وملي كتكبر وتشرف ما تبقاش تبيض كتسمى بولارد. هادشي اللي كاين. دونك واللغه كذلك 7 فلورال، 7 والفلوس 821 بوحدو.